كم حفيد عندك؟ والله انا بالنسبة لي 15 حفيد عندي. بس صلوات على النبي. بس قسم هنا وقسم برا. ها برا؟ وين برا؟ يعني خارج العراق. خارج العراق. يعني ابن بنتك؟ ابن ابني وبنتي. تشتاق لهم لو لا؟ طبعا اشتاق. طبعا. زين، بس هم زين اكو تليفون وكاميرا وتواصل وهذا ان شاء الله يغني عن شوفتهم لو لا؟ والله شوفتهم هي ضروري طبعا. مو والله؟ اي طبعا. طبعا. مال تليفون وهاي. اي ما يعني تمشية وقت. صحيح صحيح. وحضرتك انت مشتاق لهم؟ طبعا. والله هسه هم دا يشوفوك. ان شاء الله. سلم عليهم، ايش تريد تقول لهم؟ والله اقول لهم تحياتي وسلامي، وان شاء الله تكونون بخير وبسعاده ورفاهيه، والله يسعدكم. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. شو وقت يكونون بخير؟ من يشوفون امهم وابوهم بخير وبصحه. ان شاء الله ان شاء الله. يعني يكون على يقين، احنا كنا نكون بخير من نشوف اهلنا زينين. الله يسلمك. وكل الامور الحياتية مقضية. طبعا مقضية وتهون يعني، بس الفراق صعب. اي والله. اي والله، كل الصعب، انا حاسه بيك. الله يسلمك. فدوى اروح لك.